السلام عليكم متابعين قناة مافيوطة. في هذا الفيديو غادي نلعبوا لعبة Roblox، وبالضبط غادي نلعبوا لعبة Blox Fruits. وكما العادة هادي غيكون ال partie الاولى، نحاولوا نمشيو للجزيرة الاولى. في الفيديوهات الاخرى نحاولوا نختموها. باش ما نطولش عليكم في المقدمة، نتلاقاو مور ال intro. في الاول كيعطيونا شنو بغينا نكونوا، يا pirate يا marine، وننصحكم ديروا pirate. من بعد ما كتختاروا كيديوكم لهاد البلاصة، وانتم كتمشيو خصكم تدابزو في الاول، نبقاو ندابزو ندابزو حتى نوصلو level 5، غادي يمكن لينا نمشيو للجزيرة الاخرى. راه هاد المرحلة ما غتاخدش لكم بزاف د الوقت، غطيفوها مع شي 7 ولا 8، صافي نتوما وصلتو level 5. من بعد ما كتوصل level 5 كتجيو عند هذا كتلقاوه واقف، هو اللي كتاخدو من عنده ال bateau. انا في الاول خديت ديال فابور ولكن ما عجبنيش، المورا عاود خديت هذا، الصراحة اللي اسرع من الاخر. دابا كنتجهوا للجزيرة اللي خصنا نمشيو ليها. من بعد ما اكتشفت بانني جيت للجزيرة غلط، نعاود نركب في ال bateau نمشي للجزيرة اللي خصني نمشي ليها. من بعد ما وصلت للجزيرة اللي خصني نمشي ليها، كنقز ليها، كنمشي عند واحد خونا اللي هو غيعطيني المهمة. المهمة هي غندابزو، اصلا اللعبة كاملة دايرة على المدابزة والفواكه، يعني خصنا نشريو شي فواكه ناكلوهم باش يزيدونا القوة. direct خصنا نمشيو نطايفو مع ديك خوتنا بحال اللي كاينين في الهيها، غادو صحح منهم شوية، كنقصدوهم وكنبداو ندابزو معاهم. المهم راه ما خصناش ندابزو مع هادو اللي كاينين، كنقتلوهم وكيعطيونا وحدين جداد. المهم كنبقاو هكا حتى كيفتحو لنا ال level باش نمشيو للجزيرة الاخرى. المهم راه هاد الشرح بالنسبة للناس اللي اختاروا pirate، اما اللي اختاروا marine مازال غندير فيديوهات وحده اخرين بين ما نختم هادي وعاوتاني نختمو الاخرى. ها حنا وصلنا la fin de la vidéo. كالعادة إلا عجبكم الفيديو ديروا اشتراك like وتعليق زوين وتهلاو.